سلام سلام. اليوم جبت لكم واحد المنتوج اللي كيتباع في بيم اللي هو الكيفير. هذا الكيفير راه مصاوب من حليب ديال البقر اللي كياكلوا العشب الطبيعي، وعنده مذاق زوين وخفيف وماشي حامض بزاف، يعني يقدر يعجب حتى الناس اللي ما كيبغيوش ديك الحموضة ديال اليوغورت. مزيان في هذا الكيفير انه فيه داك البروبيوتيك اللي مزيان بزاف للمعدة وكيعاون على الهضم وكيساعد على صحة الامعاء، وراه خالي من الجلوتين طبيعيا، وكيعطيك الكالسيوم اللي الجسم كيحتاجه. وهذا النوع الثاني مميز فيه انه فيه فيتامين B6 و B12 اللي كينشطوا الجسم، يعني الا كنتي كتقرا او كتخدم بزاف غادي يعاونوك. المزيان في هذا الكيفير انه كيف قلت لكم تقدروا تشربوه في الفطور ولا تخلطوه مع شي فاكهة ولا مع الشوفان، راه كيجي زوين بزاف. انا شخصيا كيعجبني حيت ماشي حلو بزاف وما فيهش السكر بزايد. واهم حاجة باش ما نساوش كيف قلت لكم، الاول اللي بالبيض راه داير 17 درهم والثاني داير 22 درهم، يعني الثمن مناسب. الا جربتوه ما تنساوش خليونا الاراء ديالكم في les commentaires لتحت، وبسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.